صباح الخير عليكم بنات، صباح الرباح على الناس الملاح. ان شاء الله الفيديو تلقاكم على الف خير يا رب. اليوم الفيديو متنوع، كملوا الفيديو jusqu'à la fin parce que vraiment على بالي ان شاء الله يعجبكم. Bon، نوض الصباح على بالكم toujours السمانه هذه راني صايمه، حطيت لهم ليهم باش القهوة تطلع جديده، يحبوها هكا. ما تضحكوش على الغلايه هذيك parce que راح نبدلها وما لقيتش اللي حبيتها، فهمتوا؟ la qualité هذه تعيف، تحكوها ديروا لها les produits والو، حاجة ما تتسكن فيها. donc راني غير نستنى هكا كي نطيح في الموديل اللي عجبني راح نجيب وحده. Donc دخلت درت الروتين تاعي. وعلاش درت لكم la routine؟ parce que في الفيديو اللي فاتو قلتوا لي كامل ورينا الروتين تاعك. donc انا راني نستعمل la gamme هديه تاع la marque Cien، donc شريتها على une page vraiment عباد de confiance، les produits كابا. Les produits هادو كامل، donc يجي فيها le gel nettoyant اللي نغسل به، يجي فيها le spray هذاك تحطوه في الفريجيدير، لازم يكون بارد باش تغلقوا المسامات وتنقوا وجهكم en profondeur. بعد ما تكملوا ديروا la crème hydratante. بعد la crème hydratante كاين le sérum هذا ديروه كل يوم صباح وعشيه، وعندكم le masque استعملوه une fois par semaine. هاد la gamme فيها خمسة تاع les produits، دير ب 700 الف، mais vraiment هايلة، عباكم تشوفوا وجهكم يولي كيما تاع ال bébé. انا كي نكمل كامل ندير l'écran total، بس ما ندير والو. L'écran total بنات، نخلي la peau تاعي تريح، ندير هدايا تاع Zohra Douce Nature يدير 35 الف، grave خرج عليا. وما تجونيش تقولوا لي بلي l'écran total يديروه غير في الصيف ومن بعد تقعدوا تحوسوا على الوصفات تبيض الوجه، توحيد لون الوجه. Non، l'écran total ديروه في الصيف والشتاء، هادي ديروها قاعدة في راسكم. بعد ما كملت خرجت bien sûr، رحت دخلت نخدم، خدمت من 8 و journée vraiment عباكم journée grave chargée، mais bon، خدمت من 8:30 حتى ل4:30 وهكذاك خرجت على 5 غير من ال bureau. Après فوت زعما les magasins هادو تاع المواعن وكامل، كنت نحوس على واحد les boîtes حابة نشريهم، وقلت نشوف تاني ولا كاين هكا une presse شابه كيما كنت حابتها الموديل هذاك، mais finalement ما لقيتش واش عجبني وما كفانيش الوقت، parce que déjà كي لحقت les magasins هادو كانوا غير قدام البيرو، بصح كي لحقت déjà كانت 5 وواحد الغاشي، وانا 5 اسمع لازم ندخل للدار عباكم مع الاذان وكامل. درت هكا، après قلت والله غير نفيلمي لكم هكا تدوا افكار ولا تشوفوا المواعن، ولا على بالي حنا نسا نموتوا على المواعن. انا personnellement نعشق المواعن ونحب la déco، نحب نسقم، نحب كلش عبالكم. هذه هي المرأة الجزائرية normalement. المهم ديتكم هكا شفتوا بعض اللقطات كما يقولوا. Après كي دخلت، avant ما ندخل دار قلت ندخل نشري زعما غاتو، نشري هكا quelques gâteaux ما نتقهواو بهم le temps يجي le week-end ندير الغاتو تاع la semaine. انا هكا في ال week-end ندير un modèle ولا deux modèles تاع الغاتو يتقهواو بهم في la semaine كامل. حنا دارنا ماشي من الجوغ لي لازم كي يتقهووا لازم يكون الكاطو، هذه هي العفسة الصامته فيهم، فهمتوا؟ Donc دخلت هكا، دخلت le premier magasin، واحد الغاشي قاعدة نستنى واحد 10 minutes ما لحقتش دالتي، خرجت دخلت un autre magasin معروف زعما. شوفوا، شريت un cake vraiment بنين بنين جديد، روعه. شريت une petite boîte هكا تاع les gâteaux، دوك تشوفوا شريت فيها deux russes، شريت وحده تاع المقروط، وحده تاع العرايش، وواحد صابلي هكا cigare. Le sablé هذاك cigare c'était un délice، العرايش vraiment، mais les russes هادوك والمقروط كارثة، vraiment j'étais déçue ما نكذبش عليكم. ما فيهمش هكا l'arôme تشموا ريحه la vanille ولا ريحه le zeste de citron، والو، vraiment j'étais déçue. قلت لكم من غير le sablé هذاك اللي جاي كيما السيجار و le cake حاجة ما تصلح، حاشا نعمه ربي يعني. Mais bon، انا à chaque fois نشري هكا des modèles باش ندي des idées. دوكا هكا شفت ما على بالي quelques modèles يجو بنان، واحد اخرين والو ما درنا فيهم والو. بعد ما كملت قهوت كامل، حطيت لهم ليهم تعشاو كامل، parce que انا كي نتقهوى ما نقدرش نتعشى، impossible. تقهويت bien، كي كملت القهوة تاعي رحت directement حليت الفريجيدير جبتو كامل، درت la partie برك تاع الفريجيدير، قلت ال congélateur نديرو وحده parce que راني حابة نشري واحد العفايس، قلت لكم ومن بعد نوري لكم. Donc واش درت؟ نحيت الفريجيدير كامل parce que كيما la vidéo هادي دوكا فيلميتها ل3، سما فيلميتها لكم البارح وراح نحطها اليوم ل4، واليوم ل4 كاين ال marché. Donc كيفاه ندير لهم؟ ل3 في الليل نغسل كلش، نقي الفريجيدير، ندير لهم la liste تاع القضيان باش كي يروحوا يقضوا الخضرة هذيك soit نحطها انا directement، ولا الا كاين كاش واحد في الدار، par exemple الا دخلت ماما ولا دخلت خالتي ولا تستفهم directement. المهم باش يلقاو الدنيا نقية. نقيت كامل، après نحيت اللحم هذاك درتو وحده. كيما اللحم والدجاج. قلت لهم ما كلها تشرو parce que كاين الله يبارك. donc اللحم حطيته وحده. لقيت بلي les blancs تاع ال poulet كيف كيف غسلتهم bien بالملح والخل والقارص، من بعد حطيتهم يقطروا. Après ما يقطروا نديرهم انا في les sacs de congélation، وندير كل واحد وحده هكا. Par exemple même تنفح لي نطيب عفسه ولا juste نجبد le blanc هذاك تاع ال poulet ونطيب به directement. ما نحبش نخبيهم direct parce que كاين اللي يخبوهم directement، انا لا لا. Donc نقيتهم bien، خليتهم يقطروا. بعد ما قطروا كامل حطيتهم واحد واحد في ال congélateur هكا، حطيتهم séparément باش كي نحبوا نجبدوه normal. لقيت شراو الحوت ثاني، نقيت الحوت هذاك خليته يقطر، عاود خبيته في ال frigidaire parce que راح يديروه اليوم ياكلوه. المهم هما قاعدين يتفرجوا الماتش مع الغمة تاع الماتش، معليش واش راح نديرو هذا. Voilà تشوفوا la vidéo كيف هكا بعد ما ستفتو هكا bien. Après ما ستفت هذا كامل طليت على الكوزينة ونلقى جبل تاع الماعن. كي غسلت الفريجيدير وفيديت فيديت فيديت، المهم جبل تاع الماعن، زدت غسلت عزراينهم، قلت لهم الماعن هادو يولدوا، mais bon واش راح نديرو. غسلت المواعن هادو كامل، حطيتهم يقطرو، عاودت جبدتهم، عاودت جبدتهم وستفتهم هكاك. Le temps وين كانوا يقطروا حاشاكم رحت غسلت les sanitaires، salle de bain، toilette، عاودت وليت. Après هزيت هدايا les leviers هادوك حكيتهم كامل. شوفوا البنات هادو تاع Fox Express هايلين، soit هدايا تاع la douche تاع l'inox عباكم كيفاه يبرقوا، وواحد اخر اللي ينحي السبك كيف كيف. برت جنوني واش نقول لكم. مع طليت هكا الماتش ولقيت خاسرين 1-0، قلت لهم ارواحوا لهنا ما نقعد ما نوجع قلبي. هزيت هكا وبديت حكي حكي حكي، المهم الزعافي كاع نحيتو فيهم و même temps تنقاو. هيا واش درنا فيها، نقيتهم كامل bien، عاودت مسحت فوق ال potager هذاك et tout، ومن بعد رحت سيقت كامل. قلت نسيق، على بالكم باللي قلت لكم في الفيديو اللي فاتوا بلي انا ندير شغلي في الليل parce que في la journée خدامه. Donc عاودت سيقت. نحب ندير هذاك lave-sol امير، عباكم هذاك le rose. جايتني هاد الايامات عليه ريحته vraiment. والحاجة اللي تعجبني c'est que شتو كي ديروه في النشاف ومن بعد تعصروا النشاف هذاك وتحطوه تقعد ريحته هكاك. هنا البنات جبت لكم astuce. شوفوا رانا في période تاع التشينا والقارص، le prix تاعهم نقدروا له كامل. شتو كي تنقوا التشينا تاعكم والقارص تاعكم ما ديروش le blanc هذاك، نقوه غير من الفوق، حطوه ينشف. انا نحطه في الطاقة برك ينشف. كي ينشف كامل bien يباس نرحيه ونحطه في les boîtes هذوما اللي راكم تشوفوا فيهم وتحطوه في ال congélateur. D'ailleurs هادي نحيتها من ال congélateur mais ماحش يباس لكم، يقعد لكم هكا بودر. انا غير حليت الغطا هذيك وتطلع لكم واحد الريحة تاع le zeste de citron، واش نقول لكم. Donc profitez البنات، au lieu ما نشرو les arômes هادو في برا ولا هادو au moins طبيعيين. انا كي نشري تشينا والقارص نغسلهم bien ومن بعد نقيهم كامل. كيما القارص عصرته كامل، اني عمرت des bouteilles كيما هديه تاع واسمها هادي تاع الاخر تاع الليترا، حطيتها de côté parce que عندي واش ندير بها وصفات في رمضان، فهمتوا. واحد اخرين نخبيهم هكا في une autre méthode ثاني. De toute façon جايين des vidéos نفهمكم، فهمتوا. Donc هادي مديتها لكم برك astuce. تنقوا تشينا واليوم ترموها، ديروها في un plat، خلوها تنشف للطاقه. كي تنشف وتيبس لكم كامل رحوها هكا تولي بودغ، ديروها في les boîtes en plastique وحطوها في ال congélateur. À chaque fois تجو ديروا un cake ولا ديروا un gâteau تجبدوا soit le zeste de citron ولا le zeste d'orange، grave grave ريحته تقعد. جربوها وردوا لي بالخبر. بعد ما كملت سيقت bien الكوزينه، درت des désodorisants، دخلت دوشت ودرت روتين تاعي تاع الليل ورحت ضربتها برقده. Donc ان شاء الله الفيديو هذه تكون عجبتكم، ما تنسوش ديروا لنا j'aime، abonner للصفحه وفعلوا الجرس.